مرحبا بكم في قناتكم سولوس سبور. نحكيو اليوم على قضية يوسف بلايلي التي أثارت الجدل. يوسف بلايلي كما هو معروف تم اعتقاله في مطار شارل ديغول في فرنسا. هذا اللاعب من يروح ديما يدير المشاكل، ديما يدير المشاكل، لاعب يعني غير منضبط تماما خارج الملعب، ديما مشاكل او كوكايين او كلامو ديما نهار قال لها ما نحب دراهم، قال الخليجيين نحب الدراهم، ديما المشاكل. اليوم هذا اللاعب قليل تربيه، بصراحة قليل تربيه يوسف بلايلي. شفتي عصام ماندي دارها، شفتي رياض محرز دارها، بصح هذا ديما يدير المشاكل، لاعب غير منضبط.